كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون والذين نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين نعم أجر ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون إن الله بكل شيء عليم
سألتهم من نزل من السماء فأحيا به الأرض من بعد موتها قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم إن في ذلك لعبرة. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. اللهم صل وسلم وزد وبارك